لمحجوبون. لمح ميم حافة مح لمحجوبون. ثم إنهم لصال الجحيم. ثم إنهم لصال الجحيم. ثم إنهم لصال الجحيم. لصال الجحيم. Let's penetrate this ayah. Tha mim dhamma thum mim fatha ma. Tha mim dhamma thum mim fatha ma. ثم همزة نون كسرة إن نون فتحنا. همزة نون كسرة إن نون فتحنا. همزة نون كسرة إن. همزة نون كسرة إن نون فتحنا. نون فتحنا. إن هميم دمهم. إنهم. ثم إنهم لام فتالة. صاد لي فتحة صا. لصقا. لام لام دمال. لصاد. جيم فتح جاء. لصال الجاء. حايا كسرة حي. لصال الجحي. ميم كسرة مي. لصال الجحيم. لصال الجحيم. ثم إنهم لصال الجحيم. لصال الجحيم. ثم يقال هذا الذي هذا الذي هذا الذي. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. عليين.
Okay, now I will read you just listen from first line. Okay, look at the page. Okay, focus on lesson. Look at the page from first line. I will read you just listen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصال الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون.